السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة الطشطوشي. النهاردة إن شاء الله هنعمل وصفة جميلة هنعملها مع بعض. قبل أي شيء نسمي الله، نصلي على سيدنا محمد، نبدأ نعمل اشتراك في القناة. الناس اللي لسه بيشوفونا لأول مرة تأكد تماما إن لما هتعمل اشتراك في القناة وتسيب تعليق إن شاء الله بأسرع وقت هيترد لك في قناتك باشتراك عشان الكل يكبر مع بعض. النهارده هنعمل ان شاء الله الكاليماري المقلي بطريقه روعه، هيطلع مقرمش وهيطلع زي الفل. الكاليماري عباره عن قمع وممكن يتحشي مفتوحه اون وممكن يتحشي، بيتقطع شرايح زي ما حضراتكم كده شايفين، وهناخده هنحطه في بوله ونحط عليه التوابل بتاعتنا. التوابل بتاعتنا جاهزه، عباره عن توم، هريسه شطه، كمون، ملح، فلفل، ليمون، نص معلقه خل. هناخدها هنضيفها فوق الكاليماري ونسيبه لحد ما يتبل ويتشرب من الخلطه اللي احنا عملناها. وبعد كده هنوريكم برضو الدقيق ازاي بنتبله بنبهره عشان يطلع مقرمش. تابعونا حضراتكم كده. بعد الكاليماري ما بدأ التبل هنبدأ نعمل طريقة جديدة لان احنا نقليه. دلوقتي احنا معانا بصل بودر، بابريكا، توم بودر، كمون، كزبرة، بهارات، ملح، كيس بيكنج بودر، ومعانا هنا هون الدقيق دون مشكلة كبيرة جدا، لو ما حطيناش عليه التوابل بتاعته بيضيع طعم التتبيلة اللي احنا حطيناها على السمك او على الجمبري او على الكاليماري او على الصبيط. التتبيله اللي احنا بنعملها دي عشان نتبل بيها الدقيق، ونبدا ان شاء الله بعد كده هون المنتج ده يبقى عندنا دي تتبيله كده خاصه بالدقيق متبهر، زيها زي الفيجيتار، زيها زي اي حاجه. دي تصلح للاسماك، اسماك يعني هنقول جمبري، يعني صبيط، يعني كاليماري، يعني سمك بلطي. كل ده ان انا هاخد كده الدقيق على طول واحطه على السمك وابدا اقليه. بس في بعض التريكات كده هنعملها مع بعض عشان الحاجة تطلع مقرمشة وليها طعم خطير. تابعونا. نبدأ نحط البيكنج باودر على الدقيق، وبعد كده كل التوابل اللي احنا قلنا عليها بتتحط مرة واحدة، وهنبدأ نقلبها. وهنبدأ دلوقتي نجيب الكاليماري ونبدأ الآلية بتاعته. بنبدأ نجيب الكاليماري زي ما حضراتكم شايفين، ولازم يكون مبلل. لو مش مبلل مش هيقعد عليه الدقيق، مش هيمسك عليه الدقيق. فهناخد الكاليماري ونحط عليه الدقيق بالشكل اللي احنا شايفينه، ونبدأ نحط في طبق تاني. بننفض الكاليماري كده ونحطه في طبق تاني لحد ما الزيت يسخن، ونبدأ نسقطه في الزيت. بنقلب الكاليماري كويس قوي في الدقيق، مفيش حته لما تتغطى فيها. طبعا الدقيق ده اللي احنا لسه مبهرينه. هنا بقى عندي نقطة هقولها لحضراتكم أول ما نبدأ نقلي. لما بنزل كده في الزيت بالشكل ده، الزيت بيتحرق وبيتوسخ مني، فيبقى أنا لازم أعمل حركة تانية. الحركة دي كل المطاعم بتعملها كده، أنا مش هفرق عنهم في أي حاجة. لو أنا نزلت الكاليماري بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده اهو، ده كده هيوسخ الزيت، وكل الدقيق هينزل في الزيت وهيخلي الزيت لونه مش تمام وهيتلسع. فاحنا هنعمل حركه كده كويسه المطاعم بتعملها، ان بتنزل حته الكاليماري في الميه الاول قبل ما
زي ما حضراتكم شايفين احنا جايبين ميه وبنحط فيها حته الكاليماري نطلعها. وده حضراتكم شكل الكاليماري بعد ما خرج من الزيت بالشكل الاخير. عايز بس اوريكم سامعين صوت القرمشه عامل، سامعين طبعا. نتمنى يحوز اعجابكم، وما تنسوش تعملوا شير ولايك واشتراك بالقناة. دعمكم بيساعدنا لتقديم كل جديد.